اللهم دربا لا تضيق به الحياة، وقلبا لا يزول منه الأمل. اللهم ازرع في قلبي راحة دائمة وأمل لا يخيب. صباح الخير البنات، صباح النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نسمعكم فيديو جديد ونهار جديد. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم ونبداو الفيديو ان شاء الله. بالنسبة لهذا الفيديو هذا النهار البنات بديت معكم من الصباح، وهنا كيف ما كتشوفوا دخلت الكوزينة باش غادي نوجد الفطور، انا والزوج ديالي ووليداتي. صافي هنا كيف ما كتشوفوا هنا راه طيبت اتاي ودزت هنا كنطيب البيض. المهم حيت عليا شحال من حاجة، بقى ليا غير البيض غادي نطيبوه هو الاخر باش كنحطو سخون. كيف ما كتعرفوا يعني البيض كيبقى هو الاخر باش كطيبوه وصافي. وغادي نحط داكشي اللي قسم الله، يعني راه كل نهار ونهار ويا البنات. كنتمنى يعجبكم الفيديو وما تبخلوش عليا بلايكات. واللي اول مرة كيشاهد القناة ديالي كنقول ليه مرحبا بك واشترك في القناة باش دائما يوصلك الجديد ديالي. وكنشكر البنات الجداد وكنشكر البنات القدام والجداد وكنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا. وكيف ما كتشوفوا هنا صافي من بعد ما طيبت البيض بقى لي غير نوجد داكشي اللي غادي نوجد وغادي ندوزو نفطروا ان شاء الله. صراحة هاد النهار هذا الليلة يعني كتفيقي بواحد الطاقة، كتنوضي توجدي تحطي فطور يكون زوين لوليداتك. يعني مرة انسان كيبغي يوجد شي فطور يفرح فيه الوليدات وهذا. وهذا الشيء اللي كاين كيف ما كتشوفوا. صافي من بعد ما وجدت الفطور ديالي غادي نحطو فوق الطابله باش غادي نفطروا وصافي. وغادي ندوز نقضي داكشي اللي غادي نقضي. صراحة بالنسبة لهذا الفيديو هذا راه ما شاركتش معكم، يعني المهم كيف العادة تشطاب وجفاف وهذا. المهم فيديو بسيط عادي ديال ربات البيوت، يعني كل نهار كيفاش كدوزي. ولكن هي راه يوميا البنات كدوزو الشغالات وتشطبوا وتجفوا، ولكن ما بغيتش نبقى دائما نشارك معكم هكا باش ما تبقاوش تملوا الفيديوهات. هنا البنات غادي ندخل هاد الميط هذا قاسوا ليا ولدي باتاي، كف عليه اتاي ولا حالته، وقلت غادي ندخلو الماكينة باش غادي يتصبن. وهادشي اللي كاين البنات. صراحة الاولاد تعيي ما تحضي معاهم تعيي، ولكن ضروري كيديروا لك شي حاجة يعني من الجنب صراحة. كيف ما كتشوفوا هنايا البنات نشارك معكم واحد القضية دائما كنديرها. بالنسبة للطلامط ولا اي حاجة فيها الخيوطه كيكونوا طوال، كنشد هاد الخيوطه هادو كنحزمهم باش ما كيبقاوش طوال في الماكينة، حيت راه الا داروا في الماكينة البنات راه يقدروا يدخلوا في هذيك شنو نقول لكم، في هذيك الكروه ديال الماكينة وتلصق لكم تما يوقع مشكل في الماكينة. واش فهمتوني البنات؟ لاي واحد عنده ماكينة اوتوماتيك دائما يدير هاد الطريقة اللي كندير انا، راه صراحة زوينة. اي خيط ولا شي حاجة دائما تحزموه تخليوه يعني ما يبقاش طويل بزاف باش ما يديرش لكم شي مشكل في الماكينة. كيف ما كتشوفوا صافي غادي نشعل على التلميط الماكينة ونخليها تصبن ليا على خطرها. وقت ما سالات ليا غادي نخرجوا باش غادي نشرو وصافي. وغادي ندوزو نحطوا الغدا ديالنا. من بعد ما وجد ليا درت غير الحيمه مع الخرشف البنات. يعني صراحة انا دائما اي يعني وقيته كتكون كل فصل يعني كتكون الوقيته ديالو كنستغل الخضرة ديال داك الفصل بزاف. صراحة انا كيعجبني يعني الخرشف مع اللحم، ودائما كنطيبو يعني تقريبا كنديرو مرة في السيمانة البنات. كندير اللحم بالخرشف، كنستغل يعني كل وقيته كنستغل الخضرة ديالها، وصراحة كيجي زوين وكيجي بنين البنات. يعني اللي درتوه مع الحيمه ولا هذا كيجي صراحة زوين. صافي هنايا حتى درت البقوله كانت عندي صراحة كنت جبتها يعني من البلاد، ما كناخذهاش الصراحة هنا من كازا، يعني ما تنقدرش نزعب عليها ناخذها من شي بلاصة من عند دوك اللي كيبيعوا الربيع كيبيعوا les épinards وداكشي. صراحة ما كنزعمش عليها باش ناخذها، يعني ما كنعرفهاش منين جايبينها. وصافي هادشي اللي كاين هدايا الغديوه ديالنا. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي، يعني كل نهار ونهار وكل نهار الرزق ديالو. وصافي من بعد ما تغديت وساليت غادي نمشي للبيمه البنات، خاصني شي حاجة غادي ناخذها. وصافي قلت غادي نوض نتمشى شوية، خرجت وليداتي وخرجنا شوية تمشينا باش غادي ندوز للبيم ناخذ داكشي اللي خاصني. صراحة كان خاصنا غير شامبوان و bain douche وشي حاجة قليله، ماشي شي حاجة بزاف. وصافي قلت منها من حجه وزيارة نشوفوا شنو كاين في بيم، ومنها ناخذ داكشي اللي ناقصنا. صافي هنايا البنات كنشوف العروض اللي كاينين. صراحة كاينين عروض هاد الشهر هذا، يعني هاد الجمعة هذه ماشي هاد الشهر، يعني الجمعة اللي دازت دابا والجمعة الجاية ان شاء الله دايرين عروض زوينة. بالنسبة للاثاث ديال المنزل وداك الشيء كاينين عروض صراحة، ولكن حتى هما شوية كيديروا اثمنه زايدين. صافي غادي نضرب دويره هنا في بيم ونشوف شنو كاين ونشوف الاثمنه اللي كاينين، وغادي ناخذ داكشي اللي غادي ناخذ. صراحة البنات صورت واحد الفيديو وجيت نقلب عليه ما لقيتوش في التليفون، يعني مشى ليا تمسح ليا من التليفون. وصافي المهم درت معكم علاقة. الصراحة جيت البيم درت شوية، ولكن ما لقيتش شي حاجة زعما طاروا بكلشي صراحة. يعني في بيم يعني هكا تجي اي حاجة، يعني كل جمعه خاصك تنوضي الصباح بكري، كتلقاي الناس واقفين كيتسناو الهميزات كما كيقولوا. هي فاش كتشوفي شي حاجة في العروض خاصك تجي ليها بكري باش تاخديها، الا تعطلتي غير شي شوية ما كتلقايش داكشي، كتلقاي داكشي تسالى وما بقاش. صراحة انا من جيت ودرت وشفت ولكن ما لقيت والو صراحة. لقيت داكشي يعني تسالى، هزوه الناس وخداو الناس بزاف، يعني تسالى ما بقات حتى شي حاجة، بقات غير شي حاجة قليله. عجبتني صراحة واحد العصاره ديال الليمون، ولكن انا déjà عندي وحده ما بغيتهاش صراحة. هي عجبتني زوينة حتى الشكل ديالها زويون، ولكن انا عندي وحده ما نقدرش نزيد يعني شي وحده اخرى. صافي انا كيف ما كنوريكم معايا بقات عليه شي حاجة، وحتى ديال الجمعة اللي فاتت راه مازال باقي العروض ديالها. بحال هاد التويشيه هادي والله ما عرفتها ديالاش البنات، صراحة نقول لكم ما عرفتهاش ديالاش، يعني شفتها ولكن ما شفتها في العروض ولكن نسيت باش كتصلح. شفتها في العروض ولكن مبقيتش عاقلة ديالهاش هذيك. المهم هذيك اللعيبة اللي دايرة تقدري ديري فيها ال dessert ولا تقدري ديري فيها بزاف د الحوايج. وصافي هادشي اللي بقى البنات اللي بقى في بيم. كيف ما قلت لكم ديال العصاره اللي عجباتني ديال الليمون زوينة صراحة، ما عرفتش الماركة ديال كيوي ولا لا، يعني ماركة ديال كيوي زوينة صراحة، كيجيبوا هاد الماركة هادي زوينة، عجبني الشكل ديالها. واخا صغيرة، يعني صغيرة ديال ديري فيها الحامض، تعصري فيها الحامض، تعصري فيها الليمون، زوينة. ولكن الثمن ديالها ما عرفتش، ما شفتش الثمن ديالها صراحة. وصافي هاد هما العروض البنات اللي كاينين في بيم. صراحة ما لقيتش شي حاجة زعما، يعني كلشي تسالى، يعني الا تعطلتي غير شوية بداكشي ديال العروض كتلقاي حتى حاجة ما بقات. وصافي من بعد ما درت شوية في بيم غادي نمشي للدار ان شاء الله، وغادي نوريكم شنو خديت. يعني صراحة صورت الفيديو ولكن مشى ليا. المهم خديت غير bain douche وخديت شامبوان اللي كنت déjà مجرباهم وجربتهم شحال من مرة وخديتهم دابا، يعني فيما كيتسالي ليا كنمشي ناخذو. وصافي خديت هنا قطن ديال الصباغه المهم هادشي اللي كاين. وصافي هادشي اللي خديت، يعني ماشي شي حاجة، خديت هذاك الشيء اللي كيخاصني واللي محتاجه. وصافي غادي نشارك معكم واحد اللبيسه كنت خديتها البنات، صراحة زوينة وسخيخنه ديال هاد البرد هذا. كنت شحال هادي كنت باغا بحال هادو، وهاد الكتاب خديت وحيده، ولكن خسارة يا البنات خديتها قصيرة شوية، ولكن ماشي مشكل، نقدر نلبسها غير مع manteau ولا هذا. ولكن صراحة ال qualité ديالها زوينة وسخيخنه ديال هاد البرد هذا صراحة، يعني حتى السروال ديالها كيعجبوني انا هاد السراول هادو اللي كيكونوا مفضفضين، يعني مفضفضين من التحت، وصراحة حتى اللبسه ديالهم كتجي زوينة صراحة. وهادشي اللي كاين، وهذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى يكون عجبكم. وما تبخلوش عليا بلايكات البنات وشي commentaire تحفيزي باش دائما نعطي الجديد في القناة. وكنشكر اي وحده كتدخل عندي للقناة والفيديو كتكتب لي commentaire وكتاخذ من وقتها، كنقول لك شكرا اختي، وكنقول لكم بسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله، ودائما ترقبوا الجديد على القناة ديالي.